بسم الله ما شاء الله. السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتي همسة ووصفة. اليوم جبت لكم وصفة طعام عاشوراء. بكري طعام تاع عاشوراء يديروه بالقديد، بصح دوكا la majorité تاع الناس ما يديروش القديد، بصح انا جبت لكم البديل. اروحوا معايا نوري لكم طريقة يجيكم بنين عسل. بسم الله نبداو. هنايا ليلة من قبل نقيت الماشطو تاعي، نقوها نقطعوها طويلة شوية، نغسلوها très bien ونجو نغلوها. ما نغلوهاش بزاف بزاف حتى نطيح، 5 دقائق 10 دقائق نحوها نصفوها ونخلوها بجيه. هذه قلت لكم ليلة من قبل. نجيبو الدجاج تاعنا نقوه très bien، نغسلوه ونجو نملحوه. هذا هو اللي ي remplacer لنا القديد. نديروا له الملح، شتو كيفاه نديروا القديد في العيد هكذاك، نعمروه بالملح نملحوه. هذه نديروها ليلة من قبل، نديروا له غير الملح ونغطوه هكذا بهذه الطريقة ونخلوه غدوه من داك. هاوليك اللحم تاعنا نلقى الدجاج تاعنا نلقاوه ولا احمر، نشلوه تشليله خفيفة، نحولو هذاك الملح الزايد ونجو نديرو la sauce تاع الطعام. في كاسرونه نديرو الزيت، نديرو الدجاج تاعنا يتقلى، قلوه très bien، نزيدو عليه قيس بصله ونص نرحوها مليح، نديرو قيس راس مغرف فلفل اكحل، راس مغرف زنجبيل، راس مغرف صغيرة ثاني تاع قزبر مرحي، ونديرو مغرفه تاع فلفل عكري. نحمسوهم très bien، نديرو حبه طوماطيش صغيرة تكون مرحيه نزيدوها معاهم ونحمسوها très bien باش نجو نديرو الحميصه تاعنا ونمرقوها. Voilà بهذه الطريقة ما نمرقوش بزاف بزاف باش ما يطيبناش الدجاج تاعنا صامط، نمرقو غير قيس ما يطيب لنا الدجاج ونحوه، نحطوا له واحد 12 minutes في الاخرى ونخلوها يطيب. هنايا la sauce تاعنا ما نديرولهاش الملح، خاطش الملح اللي في الدجاج هو يكفي la sauce كامل، الملح اللي حيطلقوه هذاك الدجاج. نخلوه في la cocotte يطيب ونجو نشمخو طعام تاعنا. نديرو 2 كيلات طعام، هذا طعام ناول، نديرو 2 كيلات طعام مع 2 كيلات ماء ناقص deux doigts هكذا تاع الماء، نحركوها مليح، نقعدو نحركو فيه مرة على مرة باش ما يتكورناش هذاك الطعام. Voilà حتى يشرب الماء تاعو كامل ونروحو نفوروه. نديرو طعام تاعنا في الكسكاس ونجو نفوروه. Voilà بهذه الطريقة. مور ما يفور لنا الطعام تاعنا نديرو يدنا نحوها نلقاوه ما لصقش الطعام، نروحو نحطوه تحت العين يشرب هذاك الماء كامل، ومن بعد نحطوه في الجفنه، نزيدو نرشوه شوية، نلمدوه هكذا ونخلوه يتشرب لنا كامل هذاك الماء تاعو. هاوليك بهذه الطريقة يخرج الطعام تاعنا شارب الماء تاعو وحبته منفوخه وبيضه ولاباس عليها. مور ما ينشف الطعام تاعنا نديرو له شوية زيت، ندهنوه ونعاودو نرجعوه يفور التفويره deuxième، نديروه في الكسكاس ونرجعوه باش يفور الطعام تاعنا باش يفور لنا بنين. التفويره الثانية نفوروه ماشي فوق الماء، نفوروه فوق la sauce تاعنا باش يجيب لنا كاع هذيك البنه تاع la sauce والطعام تاعنا تجي فيه un goût. هنايا مور ما حطيناه يفور نجو للخضره تاعنا. عندي courgette نملحها، ندير لها الملح sinon ما تجيش بنينه، نقطعها كاع وندير لها الملح ونخليها de côté، وزروديه هذيك نقطعها برك وما نديرش فيها. هاي ليك la sauce تاعنا بعد ما فات عليها هذيك 12 دقيقة طاب الدجاج تاعي très bien والحميصه تاعي طابت. هنا نجي ندير عليها الخضرة الاخرى. هاي ليك la sauce تاعنا ندوقوها على الملح، هنا نلقاوها شوية مالحة خاطش هذاك الدجاج يكون طلق كاع فيها الملح تاعو. نجو نديرو عليها الزروديه، هذه زروديه قلنا ما فيهاش الملح، والماشطو تاعنا ثاني غليناها. وشنو كي تغلوها ما ديرولهاش الملح بزاف، ديرولها غير فتاته باش ما تجيش صامته. هنايا نزيدو نمرقو عليها باش الخضرة تاعنا طيب عادي normal، ولا التسقيه تاع الطعام تجي فيها quand même la sauce. Voilà ندير لها 5 دقائق الخضرة. شوفوا courgette تاعي هنايا تطلق الماء تاعها وتشرب هذاك الملح باش تجينا بنينه، sinon courgette تجي صامته. نشلوها très bien من هذاك الملح باش نجو نرجعو نديرو لها داخل la sauce. Voilà la sauce تاعنا مور ما فات عليها 5 دقائق الخضرة تاعي طابت. هاي ليك la sauce كيفاه تجي. هنايا نزيدو عليها la courgette. Voilà، هنايا كلش طايب، نزيدو عليها la courgette. بصح ال courgette كي نديروها ما نسكروش الكوكوطه، sinon la courgette تاعنا طيح لنا كامل في la cocotte. نديرو لها غير غطا كيما هكذا ونخلوها طيب براحتها. Voilà، بهذه الطريقة la courgette تاعنا طيب لنا ثم ثم غير بالغطا، ما عندها ما فيهاش الروح. Voilà la sauce تاعنا، اللي شاف روحو يحب la sauce اكثر يزيد يمرق هنايا عادي، ودوقوها على الملح، الا طلق لكم بزاف زيدوا مرقوا عادي. La sauce تاعنا تجي بنينه، تجي هايلة. هنايا للامانة انا زدت مرقتها شوية وعاودت قلبت هذاك الدجاج لداخل la sauce باش يقعد سخون. Voilà، هاي ليك la sauce تاعي هنا طفيت عليها. مور ما نطفو عليها نزيدو نديرو لها رشه فلفل اكحل ورشه قزبر مطحون. Voilà، هاي ليك la sauce تاعي. من جهة اخرى الطعام تاعي فار التفويره deuxième، نبردوه مليح. Voilà، هاوليك نحطوه، نفتوه très bien، نبردوه وندهنوه. Voilà، ونجو نقدموه. هنايا ملاحظة فقط، الا شتو رواحكم في la sauce، الا شتو رواحكم كثرتوا الدجاج ودرتوا la sauce قليله، نقصوا الملح، ما تملحوهش بزاف ولا شلوه très bien حتى يروح منه هذاك الملح. اللي وصلت معايا لهنا وعجباتك الوصفه، الا مازال ما اشتركتيش في القناه، ديري لي abonner، un petit commentaire، ديري لي j'aime و partager الوصفة مع صحاباتك. وصلنا لنهاية الوصفة، ان شاء الله تكون الفكرة تاعي عجبتكم، جربوها ما حش تندموا عليها، حتولي لكم ادمان هذه الوصفة. ان شاء الله تجربوها وتعطوا لي رايكم فيها، والى وصفة اخرى استودعكم الله.